متحكمه فيها le Maroc، le lobbying، هما يديروا واش حبوا، الخريطة الوهميه، يمدوا التنظيم كما يحبوا. نزيد حاجة واحدة اخرى في les statuts، في règlement d'application des statuts de la CAF، لانه la CAF يتحكموا فيها le lobbying marocain. واليوم كي تقول لي رابطه الاندية الافريقية يخيروا le Maroc، تبان لك التاثير ماهوش عندنا. المقر يكون عند في المغرب ولا احنا لازم ندخلوا لهذا، يعني لهذا الكواليس هذو لازم ندخلوا فيهم ولازم نتعلموا. حتى حاجة بدي يعني تاخذ قرعه يسمعوا بلا خديت قرعه. حنا نكرهوا بعضنا، هذا يحارب هذا، ولا واحد يخدم pour l'intérêt تاع. رابطة الأندية الإفريقية تختار المغرب مقرا لها، هذا القرار اتخذ في الساعات القليلة الماضية. الشيخ جمال راشدي، رئيس هذه الرابطة تنزاني كان هنا في الجزائر، كان وعود إن صح التعبير من أجل أن يكون مقرها هنا في الجزائر، وأيضا كانت في بعض الدول، مصر ونيجيريا صحح لي رفيق والمغرب، في الأخير استقروا على المغرب كمقر لها. الامور هذون ما نستغربش انا في امور كما هادو. كي يكون عندك رئيس الكونفدراليه الافريقية موتسيبي يجي الجزائر ويحضر الشعب ويتكلم على الجزائر وفخامه الجزائر واللي هي اللي حتحتضن، يعني بلا ما قالها قال باللي عطانا كاع مؤشرات باللي الجزائر حتحتضن كاس افريقيا 2025، هو كان كلش كانت كما اللعب، كما نقولوا اللعب كان مخدوم. نظن باللي هذه الامور هذو ما انا ليا ما عندهم حتى معنى. المقر يكون عند في المغرب ولا في مصر ولا في اي بلاد، احنا لازم ندخلوا لهذا، يعني لهذا الكواليس هذو لازم ندخلوا فيهم ولازم نتعلموا. كما كانت واحد المرحله، واحد الوقت كانت عندنا قيمة شوية داخل الكونفدراليه. الان مع انا غياب تام، نظن نتمنى بدخول يعني الانخراط تاع وليد سعدي في المكتب التنفيذي المقبل، ان شاء الله بالك تعاود ترجع المياه الى مجاريها. ان شاء الله. رفيق، وهي قراءتك انت لهذا القرار، تعتبره لا حدث؟ ماشي لا حدث. احنا حابين نجيب هذه تاع الجمعية هذه اللي ترأسها تنزانيا الى في choix، وانا مانيش متفاجئ لانه احنا مازال ما دخلنا la CAF. Certainement عنده ولاء للناس المؤثرين في الكوميرس اللي منهم القجع. نقول لك كاين choix، انا خيرت، من حقه يخير اي بلاد bien sûr، mais ولكن انت مادام ما دخلتش الكوميرس ما نقدرش نبدا نتكلم. نركز على الاشياء الايجابية. هما ماشي مقر تاع la CAF ولا تاع فيفا، هذا يعني تاع la ligue تاع الاندية المختلفة. Bon، on s'est proposé حنايا، ils ont choisi يروحوا للمغرب، mais باش كيما قال الشيخ باش تخدم اليوم مصلحة الجزائر وتولي كيما كانت في عهد السابق في وقت محمد روراوة، لازم تكون في الكوميكس. حنا مازال حتى le 12 مارس باش ندخلوا للكوميكس، ولازم نبنيو على ممثل الجزائر، يعني ما يقدرش يكون وحده. باش دير la stratégie ديالك وتربح الناس وتخليهم يمشوا معاك ونحترموا القوانين وتربح beaucoup de choses يعني للجزائر، لازم يكون استراتيجي تاع الدولة باش نكسروا le lobbying هذا. حنا مازلنا رانا كيما une équipe تبدا تلعب championnat ناقص 10 points. حنا مازال ما لحقنا، مازال 12 مارس كي ندخلوا. Je pense، j'espère المعطيات يتبدلوا كي كان محمد روراوة Bien sûr، de facto président de commission مثلا في السكرتاريا، في الادارة تاع la CAF. اسمع، كاين 16 مغربي داخل في الهيئة هذو، كانوا المصريين des Marocains. حنا on n'a pas investi. هذا هو هذا ce qui fait la force تاعهم في لازم حتى حاجة بدي يعني تاخذ قرعه يسمعوا بلا خديت قرعه، ما تنجمش. ما كناش نديروا les agendas في الادارة تاع الاتحاد تاع la confédération. خلينا من les commissions، de facto اللي يكون في الكوميرس هو يكون président، و même كي يدير الاعضاء في اللجان ما عندهاش معنى كبير. Attention، رئيس اللجنة هو الصح، parce que الناس اللي يقول لك في اللجان تجي تسيني PV وتجي رايح. الادارة تاع la CAF هي اللي تخدم، رؤساء اللجان اللي يكونوا هما اعضاء في الكوميرس هما الصح. انت في الادارة تاع la CAF ما عندكش les agendas. حنا كنا نحاربوا بعضنا يا اخي هنا ونحاربوا بعضنا. ما نبداش ندير لك يعني نجبد لك la chronologie والصرا كامل. حنا les Algériens نكرهوا بعضنا، هذا يحارب هذا، ولا واحد يخمم يخدم pour l'intérêt تاع l'Algérie. C'est pour cette raison لازم نبنيو على ممثل الجزائر هذا، نحبوا ما نحبوش نبنيو عليه. Chose est sûre، انا داخلين الكوميكس الممثل الوحيد على اتحاد شمال افريقيا. J'espère que يكون يعاود يدي un mandat، parce que attention، المادة 18 بند 9 قلناها la fois passée من les statuts de la CAF، يقول لك le jour des élections لازم تجي تكون membre bona fide. Membre bona fide كي اكسبليكيوها la CAF، يقول لك يكون عندك appartenance avérée et vérifiable et authentique مع الاتحادية تاع بلادك، soit par élection تكون nommé ولا تكون contractuel. صادي في ال poste تاع وزير ما يقدرش يكون contractuel في la FAF وما يقدرش يعينوه في لجنه، لازم يكون un élu en tant que président. لو كان ما يطلعش هو malgré candidat unique تاع l'UNAFA، لو كان ما يطلعش président de la FAF. Le 25 فيفري كي يروح le 12 mars des élections، يقولوا له vous n'êtes plus bona fide وممكن ما يدخلش la CAF. C'est pour cette raison حبينا نبني. يعني السيناريو راك تقولوا رفيق انه يدخل en tant que رئيس الاتحاد الجزائري لكرة ما القدم. تقدرش انت وزير، ما تقدرش. الانتخابات في فيفري. ما يعرفش يقول nommé في commission، ما تقدرش. يعطوا له DTN، واش يعطوا له؟ لازم يبقى له غير élu parce que راهو وزير. لازم يروح en tant que président élu و même temps راهو وزير، يروح بالثقل تاعو باش تبان بلي البلاد ديالك راهي معاك. ولا ما راحش ولا ما كانش عنده علاقة ب la fédération le 12 مارس وليد صادي، يقدروا الناس تحتج ويقول لك il n'est plus bona fide في بلاده، ما عنده aucune appartenance avérée، authentique، vérifiable، وممكن يسقط الترشح تاعو. C'est pour cette raison لازم يكون président de fédération، والاكثر من هذا لازم تبني عليه استراتيجي، ماشي وحده يروح، لازم نبنيو عليه ولازم les Algériens. شمال افريقيا شكون؟ كاين les compétences، الناس في l'arbitrage، في الاعلام، وشيخ راشدي مثلا خدم في l'APS حياته كاع، خدم في ايطالي، خدم في المولوديه، مثلا يكون un Algérien مثلا je sais pas في خليه الاعلام، يزيد وهيب، n'importe، في الادارة، في الامانة العامة ل Maroc، كان chaque fois امين عام marocain، في les commissions مؤثره، c'est pas اللجنه، يعني la commission خلينا تاع les élus، والمديريه، مديرية التحكيم مثلا، مديرية المنافسات، هاد les permanents اللي يخدموا في la CAF في مصر، يعني هما الصح. ما تصيبش les Algériens، ما تصيبش. كيفاش تحب تكون قوي؟ اليوم كي يطلع le 12 مارس نبداو نديرو la stratégie. اذا طلع دوك وليد صادي ولا اي ممثل جزائري la CAF ويكون في كيما الشلماني ولا شغل عضو فقط، صافي ما درنا والو. واضح رفيق امين. بعيدا عن الكواليس والدهاليز الاتحاد الافريقي، حتى من الناحية التقنية بالنسبة لانديتنا مهم جدا تواجد الجزائر واللوبي الجزائري في الاتحاد الافريقي، ونحن مقبلين على دوري ابطال افريقيا وايضا كاس الكاف. طبيعة الحال باش تحمي الفرق الجزائرية لازم تكون موجود في لجنات الكاف، لازم تكون موجود في التحكيم، تكون موجود كما قلت في التنظيم، تكون موجود في كل اللجنات. نظن اليوم الدبلوماسية الرياضية الجزائرية راهي متاخرة بعده سنوات. نظن عشنا مرحلة فاست، يعني مرحلة الحاج روراوه، نظن من 2002 حتى 2012. 2000 حتى 2017. نظن حتى 2017 كنا قويين ولكن قويين قويين، c'est relatif. قويين d'accord، il y avait la présence تاع الحاج، ولكن ما دينا حتى تنظيم، ما دينا لا Coupe d'Afrique لا والو، خسرنا chaque fois. لا، احنا شوف ضعفنا في مرحله. C'est important de dire. لا لا، احنا شوف هو بكل احتراماتنا. في هذاك الوقت جبنا des Coupes d'Afrique moins 17، جبنا Coupe d'Afrique moins 20. احنا la CAN في مرحلة تاع ضعف، وين طلبناها كنا في مرحلة تاع ضعف، وين كاين كما نقول لك بدات الحالة كما قلت تنقص تاثير الدبلوماسية الرياضية تاع الاتحادية الجزائريه. يكون في ضعف ما يعطيوش la Coupe d'Afrique la Guinée، la Guinée، la Guinée ما عندهاش ملعب، ما كانش عندها ملعب، تلعب en dehors يا la Guinée. عطوها كابيني مو في ال COMEX، صاحب حياته فتحوا 2019 في 2021. هذاك الوقت. وما ديناهاش، حنا ترشحنا وراح كان شوف الوزير تهمي كان طلع ودار قدم عرض رائع جدا وما ديناهاش. الاغرب من ذلك 2019 ما ديناش، و 21 ما ديناش، 23 ما فتحهاش حياته اصلا، ما فتحها، ما الناس حطوا ترشح، ما جاو شافوا الملاعب. ما كي دار قالوا 2019 كاميرون، 2021 كوت ديفوار، الناس جات قالوا 2023 la Guinée، أو ما كاينش 2023 بعد اجلت. باش تشوف كيفاش الولاء تاع حنا راه كان قوي ولكن ما ديناش. حنا ترشحنا ما ديناش même pas تاع la Libye اللي كان 2013، وبعد داروا permutation مع l'Afrique du Sud 2017 ومدها للغابون. ما هذا والو، الغابون l'époque les moyens اللي كان عندها l'Algérie. دات la Guinée équatoriale، دات la Coupe. La Guinée équatoriale، c'était un cas exceptionnel parce que le Maroc طعن l'Afrique في على جال soi-disant ايبولا. إيبولا. وطلبوا انه ياجلوا 6 mois، حياته ما حبش ياجلها ودار une pression على la CAF، و le Maroc قال انا ما نديرش. ما كانش عندنا المساعده. 2015 bon احنا ما demandيناش 2015، حياته suspendra. خاطر. C'est في la fin هذه، في la fin مدها la Guinée équatoriale، sauva la CAF، suspendات le Maroc، بصح le TAS عاود نحى la suspension على le Maroc. Et le Maroc كي تشوف اليوم داو la CAN 2025، في les statuts de la CAF ما يسمح لهمش، يقول لك le COMEX هو اللي voté، بصح يقول لك واحد الجزئيات، البلد اللي كانت عنده فرصة تنظيم، ماشي نظم، كانت عنده فرصة التنظيم ما يكونش prioritaire par rapport البلد ما كانش عنده فرصة التنظيم. Le Maroc a eu l'occasion، عطاو له la CAF فرصة التنظيم ودخل عليها بسبب ايبولا، بعد درناها في la Guinée équatoriale. Ça veut dire le Maroc رفض ينظمها. مع ال dossier تاع l'Algérie par exemple pour 2025 حنا كنا prioritaires، c'est pour ça la CAF ما طبقش القانون. Le COMEX يقول لك non، le Maroc malgré c'est vrai قلتوا ايبولا وانتم suspendيتو، نحوكم la suspension، بصح la CAF عطاكم فرصة التنظيم 2015 par rapport l'Algérie من ما داتش فرصة التنظيم depuis 90، ما نظناش لو ندوزو prioritaire 2025. Mais la CAF اللي متحكمه فيها le Maroc، le lobbying، هما يديروا يحبوا الخريطة الوهميه، يمدوا التنظيم كما يحبوا. نزيد حاجة واحدة اخرى، في les statuts، في règlement d'application des statuts de la CAF، يقول لك التنظيم بلد واحد او بلدين على الاكثر، على الاكثر، مكتوبة في les règlements des statuts. كيفاش تمد la CAN ثلاث بلدان، ثلاثة بلدان، الشان ثلاث بلدان؟ يتعارض مع القانون الاساسي تاعك، يتعارض. ولكن راك تمد لانه la CAF يتحكموا فيها le lobbying marocain. واليوم كي تقول لي رابطه الاندية الافريقية يخيروا le Maroc. تبان لك. تحصيل حاصل. التاثير ماهوش عندنا. حنا خرجنا في مرحلة حساسة وين لقجع à l'époque باش طلع président تاع الاتحاد المغربي، la FIFA بعث un comité de normalisation à la tête محمد روراوة. شوف هذا وين وصل، شوف حنا وين وصلنا، parce que ما عندناش avant une stratégie sportive internationale، وحنا les membres اللي كنا نضربوا مع بعضنا، نصفيو حسابات مع بعضنا au détriment de l'Algérie. على حساب الجزائر، صحيح. 91 في les Jeux africains في القاهره، تكلمت انا personnellement مع حياته الله يرحمه، قلت له: à quand la présence de l'Algérie au COMEX؟ قال لي: le jour où il y aura plus de problèmes algéro-algériens. هذه 91، ذاك الوقت كان مخلوفي وكان حميد صديق الله يذكره على خير، كان تماك حاضر كل dans une réunion تماك. c'est ce qu'il m'avait déclaré لي انا personnellement: le jour où il y aura plus de problèmes algéro-algériens. حنا نتقاتلوا بيناتنا ونخليو. وهذه تعطيك انطباع شيخ باللي خدمة وليد صادي ماهيش سهلة في قادم. ما هي سهله، ما هي سهله، ما هي سهله، ما دخلش. او صاب حسب واقع يصيب la CAF مبني على واحد ال lobbying صعيب تكسروا. c'est pour ça لازم له الوقت ولازم له العلاقات ولازم والاعانه. فيها اموال وفيها علاقات. الدولة تكون معاك في الدولة تكون معاك، تكون معاك تدعمك. اليوم عطاو له يعني وزير ومثلا رئيس يكون اتحادية ويروح عنده علاقات مع ناس، mais لازم لك وقت شوية باش تربح les Africains معاك. attention، ماشي هكذا ارواح parce que l'Algérie يجي يمشي معاك. الناس تمشي bien sûr على les intérêts، واش تجيب له انت pour le football je sais pas غادي ولا في الموزمبيق، واش تربح من عندك. c'est pour cette raison اليوم ماشي دوك ال premier virage تقول اب ما كاش. لازم الحاجة الاولى الدولة تكون معك stratégie bien définie، ثانيا عامل الوقت هو اللي يحدد. والمنطقة تكون معاك، لازم المنطقة تكون معك. كاين هو شمال افريقيا. شمال افريقيا تكون معك، ما كانش معك شمال افريقيا. شيخ. كاين واحد الامور غير شرعيه، يعني غير اخلاقيه، باش تربح الثقة تاع بعض الاعضاء، OK، وما نتكلموش، ما نقولوش اكثر. شيخ يعطيك الصحه. الجماعة اللي كانوا في la fédération ذاك الوقت، والله العظيم في الشان ياك avec le faste اللي داروا لهم هنايا، الطياره، la disposition تاع موتسيبي رايح ماجي وكذا، الطوموبيلات، الماكله، هذا. قلت لهم: يا ودي، ال COMEX هذا لو كان ما تعطيوش حاجات اخرين à part العراضه هذه concrètes ما تنجمش. c'est pas la peine de rentrer dans les détails، ما نخرجش في. شحال كان درنا الشان، درنا خير من la CAF. خير من la CAF. هو مكتوب les cahiers des charges اللي بعث لك les Africains في l'Afrique، la CAF، la CAF. واش يصرفوا عليهم هما les membres، الطوموبيلات وشكون يجي معاهم، les 5 étoiles. هذاك هو الصح. les charges اللي فرضوهم عليك باش تدير organisation اكثر واش تصرفوا على compétition. ça dit يجوا هما يدي يجوا délégation كبيرة pour 50 60 personnes، طوموبيلات وتتصرف عليهم داخل في cahier des charges. ça c'est pas normal. تحوس على l'intérêt personnel تاعها كاش تكون VVIP ولا compétition، معليش دوز رابي. على بالهم، والله ما على بالهم.